هاي العزاز، السلام عليكم خاوتنا احبابنا الناس زينة. راح نضرب بكم اليوم تحويسه في بلاصة ديال بوصه. راح نحوس بكم تسمى كاع البلايص اللي نعرف، première fois نجي ليها، بصح ندير possible تاعي باش نصورها لكم كاع كيما راهي. ما تبخلونيش ب les j'aime في la chaîne وال partage وال commentaire بلاه. ريحوا معنا l'équipe. كيما على بالكم اسبانيا بلاد ال touristes، الصيف mouvement وفي الشتاء تموت. غير ديسكوتات، غير les discothèques. راهم يديروا la chaîne باش يدخلوا الديسكوتات. جولة في إيبيزا في بلاصة ديال بوصة، بلاصة ديال بوصة. هادو الكواردية خاوتي، دوك ندور بيكم كاع واش نقدر l'équipe. شوفوا les taxis تاعهم شابين ما شاء الله، كاع منا راهي كاع la chaîne، هذه la chaîne على الطاكسيات، هاد la chaîne هذا. تشوفوا فيهم الكواردية l'équipe. هذوك نقطعو ونشوفو واش كاين. دوك ندخلو نشوفو هاد الجهة هادية. يلا غالب ما كاينش كيما ال drone، mais انا ما عنديش درون الله غالب. هنا في فرنسا ممنوعة، هنا normal بصح ما كاش على بالي. نشوف واش كاين. شغل parking واقيلا صبر. ما شاء الله. ماشي امين. غير الطوموبيلات غير الماركة. شوفوا خاوتنا. شو اوتيل ما شاء الله. غير المرسيدس اللي هنا l'équipe. هذا restaurant هنا يشارجوهم ب électricité. راكم تشوفوا خاوتي تشارجها ب électricité طوموبيل. نشوفوا وين راني رايح، ما على باليش، تبعوا معايا. oh là là is amazing. بصح لا فاش ما شاء الله اسبانيا النظافة النظافة. بكم ال transport يغلق سما حتى الغدوه يفتح، سما نبات نمشي ل6 تاع الصباح. راني زادم برك ما على باليش كاع وراني رايح ليه. هذا اوتيل. الله ما على بالي راني زادم برك. كات كات الله الله. ربي يرزقكم ان شاء الله خاوتي. اوتيل هارد روك. اوتيل هذا هاي. la chaîne تاني على واش يا شوف خاوتي. نسيي نصور لكم، نسيي ندخل وين ما نقدر. ما شاء الله، هاي باطل الدخلة الان. هاي ما شاء الله. ها هذا ال touriste، هذه صح اسبانيا الجديدة، الصالون ما شاء الله. ها هذا كيش نقولوا شغل كيفاش كي البلاصة اللي راني فيها كيفاش مخدومة. هاو ال plan تاعها. هاو l'hôtel هذا كاع كيفاش جا، تشوفوا فيه وين صورتكم l'hôtel. هنا la piscine وما شابه، حتى في السطح ودايرهم من يريح. ديسكوتيك. راني كوفت روح شو راني داخل لهم خاوتي، الزلط والتفرعين. واش رايكم الناس عايشه ولا لا؟ لا علاش نقول لكم مليح الواحد يمشي وحده. تقدر كل يوم تجي تعوم لهنا ماكش اللي يهضر معاك. ها هادو الناس وين تريح تتشمس. هاوليك Hard Rock، ولا اروع، is amazing. Yeah, what you think guys؟ من ال playa، ال playa معناتها البحر بالاسبانيوليه. كلش نظيفة. نهبطكم حتى البحر نشوفوا est-ce que نظيف ولا لا. لا تجي ترقد للصباح ماكش لي ديرونجيك، ماطله وكلش. علاش الواحد مليح يمشي وحده خوتي؟ هذاك راكم تشوفوا فيه يا ربي ويبان. ها هذا بابور، هذا اللي قلت لكم يدور بكم كاع l'Europe. شوفوا دوك ها l'hôtel من برا خوتي. ها هادو les chambres هادوما. ها نشوفوا منا. منقي ولا هنا خاوي. شو العمال النظافة ما شاء الله، هنا ما يلعبوش. كانوا دايرين حفلة. شوفوا les chambres خاوتي تاع les hôtels تاع الصح. هذا اوتيل ولا خليني ها. هذا يكون دير sport ما شاء الله. هاو الاسم تاع l'hôtel Hard Rock. كيما هذا les chambres plasma لداخل كلش كاين. هذه غالية تكون بالك واحد 400 الليلة. هنا دايرين لهم حتى وين يطلعوا في الحيط لهنا. بابي فوت. يا ما تصغر خاوتي ها. قال لك الكاميرات partout. بس نحطو قرعة تاع الماء. نسي ندخل خاوتي، راح نسي ندخل بيكم. اخوكم زوالي يدور مع صحاب الدراهم. même كي تكون زوالي تقدر تعيش في اوروبا، مشي وحدك برك وخدم راسك، هذا ما كان. ماشي لازم لك كوارط باش تعيش مليح ولا تحوس. ها هاي وش رايكم خوتي؟ Thank you. وش رايكم العزاز؟ تحويسه؟ لا لا، غير les Anglais. ما غريت اخوكم زوالي نخرج بكم برا دوكا. هنا l'Espagne معروفة بالغبرة خاوتي، تغسل ولا تريح. معروفة بالغبرة اسبانيا. هم الناس تجي تريزيرفي، هم الناس اللي عندهم دراهم ربي يبارك لهم. هاي جاية vacances، يالله الله، ها ربي يفرج علينا حنا تاني. Ah, buena pregunta, Alejandra. هذا موقف السيارات الخاص بالزباين تاع الاوتيل. Somos una tía, tía. جيت من Me هي has dicho que no me vaya. جيت من هي انا ولا من خلي هادو يحرقوا في كراسهم، راني نتبع فيهم. يا هو جيت من هي انا، صبرت شلون تبحر. هاي والله جيت منه. يا يا عدو بالله. Bon جينا منا نعاودو نكملو منا. فيرساتشي. آخر الزمان نسى أكثر من الرجالة. هاي آخرة الشراب خاوتي، آخرة إنسان ولا إنسانة يشرب بزاف. سكرت حتى وين مرمية وطاحت في الأرض، يا مرمات فين. Yeah, man. How are you? I'm good, man. Alhamdulillah. Vraiment pas du tout. نسى ثاني نسوق الموطوات كيما الرجال كيف كيف. غير نسى غير الطاطات. Y te me pongo yo por debajo. Espera hasta la noche, tío. Hey chicos, ¿dónde vas? واش رايكم l'équipe؟ ايبيزا في الصيف toujours تلقاها هكذا في الصيف برك، من بعد في الشتاء تفرغ معمرة بالغاشي. سمعتوا العزاز؟ سما الانسان اللي يحب يحوس في اسبانيا يجي في الصيف يعوم يشوف، واللي يحب ال calme سبتمبر وروح، من بعد اكتوبر يجي البرد خلاص تفرغ اسبانيا تموت كاع. Oh putain. ياكلوا غير البيتزا تاع اخر الزمان خاوتي، غير النساء. شحال من مرة 20 يا صاحبي. شوف في الشرع عندنا ربي حل لنا 4. خاوتي ماشي كبيرة بزاف، les villes تاع الزهو ماشي كبار بزاف، ما يجوهم الناس بزاف parce que عندهم les discothèques، هذا ما كان ما يجوهمش parce que البلاد كبيرة ولا صغيرة. دخله trottoir aller و trottoir retour تحوسها complet. ها هبطت منها كاع لقيت روحي في البحر. ها ماشي حاجة كبيرة، انا عم بالي شوفوا انني رايح كش ما كاين من نزيد نوري لكم. Porque está tremendo, tremendo. But I think the waist is kind of على بالي شكون حبيت commenter بس وراك تشوفوا نتفليكس. معليش هذه حلقة تاع صاحبي ماشي تاعكم ماشي تاعي، معليش normal ماشي مشكل. معليش ماشي مشكل. Go that way. Sorry. 24. Yeah, good. شوفوا السخانه اللي كاين وزيد تخدم لنا شوية. ربي يعينك. في المروكي هذا. النار شاعله في وجهه وخبزه الحلال. السخانه تاع ربي كاع ما كفاتوش، زاد خدم شوايه. الحلقة هذه نحطها في اليوتيوب خاوتي، ان شاء الله نلقاو لكم شوية تدعيم تاع les j'aime، ماشي تشوفوا تخرج. كيما هذا عبارة عن سوق صغير يبيعوا فيه هادو تاع اليدين المسايس. اورو ونص. هادو محرمين خاوتي، هادو تاع اليدين هادو، ردوا بالكم منهم خاوتي. شوفنا داير في يديه ورجليه هذا خاوتي، هادو ما محرمين مع الانسان، ماشي مليح يديرهم في يديه. اوه ريحة العنبر. سمعتوا خاوتي؟ باين هاد العفايس تاع les Africains هما اللي يخدموا، هما اللي يبيعوهم. شوفوا واش كاين هنا. اوتيل. والنساء هنا يخدموا كي هما كي رجال كيف كيف. هنا ما تقعدش راكده كيما العربية تقول لك جيب لي وتشرط عليك. هي حياتها كاع وعايشة مع والدها فقيرة، ومن بعد معاك انت ما تطلبش لهنا، تطلب المحال. هيا والفالة. تمر تاع اسبانيا. Moi j'ai juste envie de... ما شاء الله اسبانيا شابه كيما تزال. أما إيبيزا ما اسبانيا بالكل معروفة ب les pizzerias و les discothèques. هذا واش يخدموا يا باش يلبوا الرغبة تاع السواح. No t'afarré l'avió. Mira, quan vam aterrar, sí. Quan vam aterrar. Cuando aterrizamos con l'avió, loco. No, que el tío no. Va dir que el piloto estaba شو الديور هادو شحال شابين ما شاء الله ها. El piloto venía de Ushuaia, tío, estaba atajado. Va fer l'avió així, pum, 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 saps? I tu anar volant. L'avió era gran, tio, no pensé que era tan bien. Ci da tutti i razzi, tutti i generi. How much is it to get in? How much? Viste bloqueada. واش رايكم الخاوه؟ كانت تحويسه ايبيزا ولا لا؟ لا عجبتكم شويه؟ قولوا لي في les commentaires. ما انا ما قنعتنيش بزاف. هذا ال civil هذا خاوتي، هكذا يجوا ال civil تاعهم الحناش. اوتيل الساكوش هذيك يديروا فيها les menottes وراهم يدوروا حوسوا عليهم ولا دعوتهم. Vous avez pas laissé, s'il n'y a pas quelqu'un qui أنا مية. شفتو خاوتي اني خرجت بكم حتى للطرف، ها سماني درتها complet هكذا. شفتو صغيرة ايبيزا بزاف شي حاجة. منات خلاص c'est bon. سما la ville كاين فيها الحوانت برك، هي l'ambiance كاع راهو غير في les discothèques les pizzerias. وبالك تقولوا خاوتي كاع هادو ما صحاب الدراهم، ها الزاولي وانا راقد، هادو كاع اجانب les Anglais، هادو ما كاع انجليز يجوا حواسين لهنا، ماهمش الاسبان. الاسبان معروفين بلي فقراء، ماهمش تاع هادشي، يخدموا عند الانجليز في المحلات تاعهم في les hôtels تاعهم. عييت بالمشي، ها لازم نريح شويه. السخانه هكا، السخانه تقتل، السخانه وال humidité البحر. Vieni subito. سخان الميديتي بغيت نحي تريكو ونمشي mais ما حشمت والله. ننصح خاوتي كي تكونوا عطلة في اسبانيا لازم تشربوا الماء، خطيكم الكازوز، الكاز ماشي مليح، الماء ولا الفاكهة. شو la différence بين الزنقة اللي كون حد خلاص مظلامة ومنها تبدا هاي. هذه هي اسبانيا، عبارة عن زنايق برك شابين. هذا ما كان. عندك زنيقة تلقى فيها les discothèques، les bars، تلقى فيها بزاف الريط نحس. تخرج شوية برك وين ما يكونوش les discothèques ما تصيب حتى واحد. الله يجيب الخير. خاوتي نكتفي بهذا القدر، بارك الله فيكم بزاف بزاف. دوك نكوبي الحلقة هذه نخليها صاحبي يحطها في اليوتيوب ان شاء الله، ما نكونش شقيت باطل. بقاو شوية les j'aime، شوية les commentaires، les commentaires ملاح يكوراجيو. سلطان دافيتشي vlog، وان شاء الله مع الوقت نجيب فيها درون شابه نعود نصور لكم من الفوق. معليش فيها خير، فيها خير. بارك الله فيكم والسلام.